الاحتياط طبعا لم يشارك بالمباراة الأولى بسبب الحمى التي تعرض لها. هل لا زالت الحمى لحد الآن أم أن مدرب العين الإماراتي السيد زوران ماميتش الكرواتي فضل أن يقحم هذه التشكيلة في مواجهة نادي مختلف تماما عن نادي ويلينغتون، لا من حيث الأداء ولا من حيث التركيبة ولا من حيث رسم اللعب ولا حتى من حيث الروح التي يتمتع بها اللاعبين التوانسة اليوم المدعمين بالآلاف من عشاقهم في مدرجات ملعب وزاع بن زايد في ربع نهائي الكأس العالم للأندية. كما قلت مشاركة ثانية للترجي التونسي ومشاركة أولى بالنسبة للعين الإماراتي الذي كايو الكثافة العددية للاعبين التوانسة. توزيع خطيرة بابا، أول كرة صعبة وخطيرة لنادي العين، ضربت في المدافع وراحت مباشرة في تنفيذها ريان يسلم لصالح نادي العين. الدفاع يخرجها مجددا في الركنية لصالح نادي العين الراسية لك مرة ثانية ركنية جول بابا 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 ركنية وجول لنادي العين الإماراتي من راسية وسط كثافة عددية كبيرة. سلام، أول أهداف المباراة لنادي العين الإماراتي أمام أنظار معين الشعباني مدرب نادي الترجي. يا لها من بداية لنادي العين ويا له من جول من ركنية من كرة ثابتة وسط كثافة عددية كبيرة حتى أننا نعلم أي رأس. رجال يسرى المراوغة والتغطية الدفاعية الرائعة من بن محمد يوسف البلايلي أيمن يلحق والكرة رجعت لخالد عيسى. الترجي التونسي سواء في الإمارات أو في غيرها من بلدان الخليجي وخاصة يوسف البلايلي كرة خطيرة وتوغل دنيا أرضية ممتازة وخطيرة التوزيع كرة رائعة في اتجاه سامح الدربالي من هنالك على الجهة اليمنى من الخط الأمامي. أول كرة صعبة لما لا تحقيق نتيجة أفضل من تلك التي حققها النجم الساحلي سنة 2000 في على الوسط ناحية غلام الشعلاني بحثا عن أيمن بن محمد فاتو. تمريرة من أروع ما يكون من قبل غيلان الشعلاني. خليل الشمام تبقى الكرة هنا وضاعت والتوغل وفائز محمد فايز او لا كانت من حسين الشحات يسدد كرة بيسراه صاحب 6 أهداف في 12 مباراة أخيرة هذا الموسم عن طريق اسماعيل احمد. وضعت الكرة مجددا عند رقم ايمن محمد وخطأ يقول حكم المباراة. خطأ يقول حكم المباراة لأيمن ولصالح عناصر الترجي. الرؤوس هيدا في القائمة الثانية يوسف الدفاعي الهدف الأول الركنية تنفذ بالراس القائمة الثانية ضاعت فرصة جول لفريق الترجي التونسي في هذه اللعبة. يا سلام، البعيدة ليوسف البلايلي بابا فايزو والشحات وجول بابا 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 حسين الشحات ببراعة جاء من القاهرة وحطها في الجول. هدف ثاني عند الدقيقة 16. يا سلام، 3 لمسات كانت كافية للعين لتسجيل هدف ثاني ولا أروع. استلمها حسام الشحات وبيمناه وحطها بيسراه في الجول. وينك يا معز يا بن شريفية؟ استرجعت الكرة هنا انطلاقا لصالح عناصر نادي العين. بندر محمد بندر من أين لك هذا الصاروخ يا بندر؟ يا سلق من هنالك لصالح نادي الترجي. محاولة المرور والحكم الدربالي والدفاع لصالح نادي الترجي. الكرة ضربت في العارضة أو لمست العارضة الأفقية وراحت مباشرة ضربة مرمى يقول حكم المباراة. كانت من غيلان الشعلالي هذه الكرة. هنا لم تكن هناك لمسة يد وكذلك لوكاس كايو كرة بعيدة والحكم المساعد في البلايلي يوسف يلعبها ممتازة. كرة المحاولة التسديد هذا صاروخ آخر ضرب في وجه المدافع وتسترجع الكرة التونسية من هنالك والتوغل والتوزيع بالراس راسية من أروع ما يكون. خالد عيسى الأروع ينقذ هذه الكرة وهذا الجول. استلم كرة وراح سامح دخل سامح الدربالي
محمد. الكرة البينية محاولة من دومبيا. لا لا شمس الدين الدوادي، كرة بعيدة ليس هناك تسلل، ولكن بعديه يوسف البلايلي متأخر، ما زال عنده الكرة البلايلي والكرة في الركنية. اللعبة البينية كانت رائعة في اتجاه يوسف البلايلي، تزداد مع يوسف البلايلي وأنيس والكرة راحت